السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا البنات؟ إن شاء الله تكونوا بخير والصحة تكون بخير. وش راكم مع رمضان؟ كنا صمنا يومين وهذا الثالث من شهر رمضان يا البنات. يا شفتوا رمضان، يا يجي، يلا عاد يجي في العام، يلا يجينا دورة ويجي رمضان ويلا يخلص يا البنات. يعني واحد الوقت رانا لحقنا ليه، ربي يجيب ساعة الخير وخلاص. المهم البنات كنت راح نوجد الفطور، قلت نشارك البنات بفطوري هذا المتواضع. كنت جبت يا البنات 4 صدر تاع دجاج، راح ندير الكراطه في ال moule الاسطوري يا البنات. كنت جبت 4 صدر تاع دجاج، رحيته مع البصله صغيرة ومع شوية دبسه ومعدنوس. بعد ما رحيته نحيته من الاشوار، زدت له 2 مغارف تاع خبز يابس، تبلته بالتوابل اللي نحبهم. كنت درت شوية فلفل احمر، شوف فلفل كحل، توابل الدجاج، شوية كركم ورشه ملح يا البنات. كل وحده تدير بالتوابل اللي تحبهم. كنت درت ثاني فص تاع ثوم، خلطت هذه المقادير مع بعض وراح ندير بولات، راح نقليهم. بعد ما خلطت كلش مع بعض وجانس المقادير مع بعضها، درت بولات يا البنات. جاتني كمية مليحة. حنايا يعني في العائلة احنا في الاصل 5، بصح يا البنات راني نفطر غير انا وبنتي وبني الزوج وبني الكبير راهم ما يفطروش معانا، غايبين. قليتهم في الزيت حتى تحمروا. نوليو يا البنات نروحو نوجدو la sauce. بعد ما تحمروا البولات نحيتهم على جهة، ورحت جبت راس تاع بصله صغير قطعته، درته في شوية زبدة، درت شوية زيتون، درت البولات هذوك اللي كنت قليتهم راح نطيبهم. تبلت مرقه بيضاء عادية، كركم وتوابل المرقه البيضاء، فلفل كحل، كنت درت ورقة تاع رند، خليتهم تغليو حتى نطابت البولات. كنت موجده ال plat، دايرة ورق الطهي وموجده، كنت قاليه البطاطا كما راكم تشوفوا. بعد ما طابوا البولات نحيتهم، نحيت اللي حنديرهم في ال plat وهذوك خليته في la sauce. كسرت البيض، درت 3 بيضات كسرتهم، راح نكبهم على في الكراتا، نديرهم في الكراتا مع الفرماج ومع ال crème fraîche. درت شوية دبشه، درت التوابل ثاني، درت شوية فلفل احمر وشوية توابل تاع مرقه بيضاء ورشه تاع كركم ورشه ملح وفلفل كحل. خلطت كلش مع بعض وزدت البنات مقرف تاع فرماج ومقرف ولا زوج تاع كريمة سائله. هذيك البطاطا اللي قليتها كبيت عليها هذه المقادير تاع البيض اللي كنت نكهته بال les épices اللي درتهم وبال فرماج كما قلت لكم وكريمه سائله. كبيت النص منه في ال plat، كنت فرشته بورق الزبدة. ال plat هذا الاسطوري. جبت البولات تاع الدجاج حطيتهم سنيتهم سرطتهم يا البنات، درتهم سرطوط فريد. وزدت درت الكمية الثانية تاع الخليط تاع البطاطا والبيض، كبيتهم من فوق، رشيت على البولات شوية فرماج يديو البنه تاع الفرماج. وليت يا البنات كبيت البطاطا هذيك اللي كنت خليتها، كبيتها طبقه ثانية. درت فوق الفرماج يا البنات ولحته في الكوشة يطيب. وليت للمرقه لقيتها طابت، لقيت الزيتون طاب والبولات طابت. كنت درت مغرف تاع فرماج وزدت لها شوية كريمة سائله للبنه، مدلها طعم واللون ثانيتك. قلاو قليه وسكرت عليهم يا البنات. كانت وجدت هذه المرقه وجدت. وليت للكسره، قلت لكم البنات اول رمضان كنت خبزت المطلوع وقالوا لي ولادي نحبوا الرخساس، وليت درت لهم خبزه تاع الرخساس مبسه طيبتها. يلا ما داتليش الوقت. بعد ما طابت الكراطه كيما راكم تشوفوا البنات راني نقطع فيها، قطعتها مستطيلات وحطيتها خليتها على جهة. وليت يا البنات كنت بنتي دير في التحلية، درنا التحلية هذه بال flan وال crème chantilly. كنت درت زوج طبقات تاع بسكويت، كبيت عليهم الحليب سخون مع الكاكاو، وحطينا الكريمة تاع كما قلت لكم البنات flan، وزدت له ال crème chantilly بعد ما برد، طلعته بال crème chantilly. درت طبقه، زوج طبقات تاع بسكويت وطبقه تاع كريمة. راح نزيد طبقه تاع البنات تاع كاطو، ونزيد البنات ندير من فوق الكريمة. كنا وجدنا خلصنا، وكان هذا هو طابلتنا تاع المغرب. كان قريب يوجد المغرب، كنا طاجين الحلو كان طايب ومحطوط، الحميص ثاني كنا طيبناها، كان درتها بنتي الحميص تاع الكاكوطه. وهذا هو ال plat اللي كنت درته في الكوشة البنات، مع la sauce، مع المرقه زيتون، مع شربه فريك. جا واحد الطاجين يا البنات روعه، جاب لنا عظيمة ما تصوروش. بعد ما خلصنا وتعشينا، اللهم أدمها نعمة واحفظها من زوال. كانت بنتي هزت الماعن تغسل فيهم، وهنا يا البنات حاكمة فيا القهوة. رحت نجري درت بريس قهوة، طلعت بريس قهوة باش نتقهوى في السهرة. وجدت الصينية تاع القهوة، جبت هذو الحبات تاع المقروط كنت خدمتهم الصباح لقيتهم نشفو، زدت عسلتهم ودرت لهم شوية جلجلان. كانت عندنا شوية مقيرطة ثانيتك وشوية زلابية، حطينا يا البنات. كانت هذه الكراطه بردت، زيناها بالكاكاو كما راكم تشوفوا البنات، وحطيناها درناها في القهوة تاع السهرة، مع قهوة ومع شوية تاي. تقهوينا تعشينا يا البنات. كانت هذه هي الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله ما تنساونيش يا البنات بالاشتراك في القناة و j'aime. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.